الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا أحمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم عليه. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسحرا وكان ربك قديرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم 4 من سنن المرسلين: الحياء والنكاح واليمين والعطر والطيب والسواك. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فليصم فإنه له وجاء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة ل4: لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها فاصفر بذات الدين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. وقال صلى الله عليه وسلم: تناكحوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم. ولما رأى الصفرة على عبد الرحمن بن عوف قال: تزوجت؟ قال: نعم. قال: فما سقت إليها؟ قال: وزن نواة من ذهب. قال: أولم ولو بشعر. ولذا قيل طعام الوليمة حق. وقال لجابر بن عبد الله: هلا تزوجت بكرا تلاعبها وتلاعبك؟ أخرجه الشيخان. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا مهر أقل من 10 دراهم. هذا ما اشتهر عند الفقهاء والمتكلمين وإن لم يعرفه المحدثون بوجود. وقد يحكم للحديث بالصحة إذا تلقته الأمة بالقبول وإن لم يكن له إسناد صحيح لأن التلقي من أجل الأسانيد وأقواها. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعلنوا النكاح وجعلوه في المساجد واضربوا عليها بالدفوف. قال ساداتنا الحنفية: تستحب أن تنعقد الأنكحة يوم الجمعة بعد العصر في المساجد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي. وفي رواية: فمن رغب عن سنتي فليس مني. تو مولا کیا کرتے ہیں نکاح میں؟ بدبان ہر وقت ڈز کی ان نکاح من سنتی فمن وخر دادا دے سندا دادا دے سندا دادا دے سدا. آپ پہلے دیستے ان نکاح من سنتی، پھر خاموش ہو جاؤ. تھوڑی دیر بعد کہو وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم: ومن رغب عن سنتی فلیس منی. یا کہو وفی روایت، تاکہ پتہ چلے کہ حدیثان مختلفان مجتمعان لمجلس النکاح.
مفتی ولی حسن نے اپنی بیٹی کے نکاح کے لیے عبدالرشید نعمانی کو کہا. عبدالرشید نعمانی اس کے دادا حیدر حسن خان ٹونکی کا شاگرد تھا. حضرت کی بیٹی کا نکاح تھا سلیم نصرت سے، ہم سب موجود تھے. تو مفتی ولی حسن نے مولانا عبدالرشید نعمانی کو کہا کہ نکاح کا خطبہ پڑھو. تو اس نے اس طرح پڑھا کہ النکاح من سنتی فمن رغب. تو مفتی ولی حسن تو اور استاد بڑے بیدار تھے. میں نے اگلے دن پوچھا کہ یہ دیوبند کی طرح نہیں پڑھا ہوا نا، ٹونگ کا پڑھا ہوا ہے، اس کا پڑھنا جو ہے کم ہے. وہ جو انہوں نے کہا وہ تو نہیں کہہ سکتا، دیوبند میں نہیں پڑھا ہے. دیوبند تو دیوبند ہے، ہر چیز قاعدے قرینے میں ہے.